تسلم ايديك يا بنتي يا ام محمد. ايه ده؟ في ايه؟ باشا الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه. ازاي يعني؟ تعالي كلي. انت طلعتي هنا ازاي؟ مفتاح ابني. مفتاح ابنك؟ مفتاح محمد مديهولي. كنت عامله الاكل ومستنيه البنت ماجده واتاخرت عليا ما اعرفش ليه. ماجده كمان؟ امال ايه؟ هنا شقه جميله وطراوه. هو انت قاعده عامله اكل وعازمه بنتك وانا مش موجوده؟ تاخدي بانيه؟ بنيه؟ بقول لك يا محمد، احنا بقينا فتره ما بنروحش عند ماما. وانت عارف عشان هي ببلد وانا ببلد، يعني بقعد فتره كبيره لحد ما اشوفها. فما تيجي كده نخطف يومين نقضيهم عندها. ما انت عارفه يا رشا ظروف شغلي عامله ازاي. بطلع الصبح وبخلص المغرب او العشاء، فمعلش روح انت وسلمي لي عليها. مش هينفع يعني تاخد اجازه يومين كده؟ لا لا صعب جدا، انت عارفه ظروف شغلي صعب. خلاص مش عايز اسيبك لوحدك بس انت عارفه ان انا بصراحة كده ولا كده طول اليوم ببقى في شغل وباجي على النوم. مش هينفع اخر على اكتر من كده. لا فيومين روحي، كده اروح اشوفها واجي لك روحي على طول. شوفيها اليومين دول وسلمي لي عليها وتروحي وتيجي بالسلامه ان شاء الله. الله يخليك يا محمد. خدي بالك من نفسك. خلاص ماشي. محتاجه حاجه؟ لا ربنا يخليك يا رب. محتاجه فلوس؟ بسيب لي فلوس كده. المحفظه جوه، خدي منها اللي انت عايزه. خلاص ماشي. ماشي. ازيك يا ماما؟ الحمد لله يا محمد. عامله ايه؟ هعمل ايه؟ الحمد لله على جبر ربنا. صحي بدري كده. هروح فين؟ انت رايح الشغل ومراتك راحت عند امها واديني قاعده لوحدي بين 4 حيطان. معلش بقى هنعمل ايه؟ طيب راح تشوف امها تقعد عندها يومين. مش مشكله يا عم، ربنا يسهل لها يا رب. الله يخليك. ربنا يصلح حالكم يا ابني. انت عارف انا بروح الشغل وما بيجيش الا بالليل بقى ما انا عارفه. بقول لك ايه يا غصب عني. حبيبي، نعم. انا خايفه على الشقه اللي هتبقى مقفوله على الفاضي دي يا ابني، على ما بتيجي من الشغل الله اعلم يمكن بتاع النور يجي ولا بتاع شقتك الغاز. أنا؟ بتاع النور يجي ولا بتاع الغاز يجي ولا بعد الشر حاجه تحصل فوق ميه تضرب ولا حاجه. اديني المفتاح ابقى اطلع ابص عليه. طيب ماشي يا ماما، حاضر بس كده. ابقى اخد حسها حتى يا ابني. ماشي يا ماما، خدي خلي المفتاح معاكي اهو. ماشي يا حبيبي. هو انهي مفتاح يا محمد؟ هو ده الاولاني ده؟ اه ماشي. العريض. ماشي يا حبيبي. ماشي. ماشي يا نور عيني. محتاجه حاجه مني؟ محتاجه سلامتك، خلي بالك من نفسك. الله يخليك، وانا لما اخلص شغل هجيلك على هنا. ماشي يا نور عيني. ماشي يا حبيبي. يلا على ميلك وانت ماشي. هات لي حاجه حلوه. عينيا حاضر. مع السلامه يا السلام محمد. عليكم. مع السلامه يا نور عيني. الله، شقه كده ريحها جميل كده وحلوه ازاي ومبيضه والله اكبر على الشاشه ما شاء الله. احسن من الشقه بتاعتي اللي مكتومه. الواحد يقعد هنا ويستريح شويه. ما اتصل على البت بنتي ماجده اقول لها تعالي تيجي تقعد معايا. ايه يا ماجده عامله ايه يا حبيبتي؟ كويسه؟ بقول لك ايه يا بت، تعالي نقضي النهارده اليوم كله في شقه اخوكي فوق. لما مرات اخوكي راحت عند ابوها وما قعدت هتقعد في البلد كام يوم. اخوكي في الشغل. يا بت ما اداني المفتاح، معايا مفتاح الشقه اهو. وبقول لك ايه، هاتي لي كربتين وانت جايه كده ونعمل شويه محشي من اللي انت بتحبهم من ايد امك. واهم حاجه هات لنا بقى الفرخه الحلوه الكبيره بتاعتك كده ونتغدى. ايوه هنعمل اكل في شقه اخوك، هنعملها فين يعني؟ ده هنا في المراح والدنيا حلوه هنا والشاشه ما شاء الله نتفرج عليها. وايه في كمبيوتر للعيال كمان. هاتي تعالي بس ويلا متاخريش. يلا يا حبيبتي يلا يلا مع السلامه. شقه ابني تبقى شقتي. يعني امال ماما فين؟ يا ماما راح جاي تعبان من الشغل. ايه يا حماده؟ انت فين يا ست الكل؟ كنت بصلي يا محمد العشاء. حرما يا باشا. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك، ايه الاخبار؟ الحمد لله يا حبيبي. انت اللي عامل ايه؟ الحمد لله. الشغل عامل ايه؟ كويس. هلاك. ربنا يعينك ويديك الصحه يا الواحد جاي مش شايف قدامه والله. طب وما سخلك تتعشى بقى؟ ولا اي حاجه. لا ازاي يا محمد هتقعد من غير عشاء؟ ما انت عارف رشا بره عند امها، وانا عملت حسابي قلت قبل ما اروح اكل لقمه بره. بره وبيت امك مفتوح يا محمد؟ ما انا قلت مش عايز اتعبك بقى. لا مش تعبك، راحه يعني امك. حتى انا قلت حتى مش هطلع شقتي كده ولا كده، رشا مش موجوده، قلت انام معاكي هنا بقى. والنبي جدع تونسني. فاكر ايام زمان لما كنت قاعد هنا على طول؟ فين الايام دي والله جميل. اوضتك زي ما هي والسرير بتاعك مفروش والدنيا حلوه. انا هنا يا عم خش في الاوضه بتاعتك السرير موجود. في ايه يا محمد؟ يا ستي طب لا خش نام على السرير، تنام على الكنبه ليه يا عين امك؟ ماشي يا ماما. ماشي يا حبيبي. بقى عشان الصبح اروح الشغل. ربنا يعينك ويصحيك بدري ما تقلقش. ماشي يا ست الكل. ربنا يا ابني يوسع رزقك ويرزقك من حيث لا تدري يا رب يا محمد يا ابني. ايه يا ماجده عامله ايه يا حبيبتي؟ اخبارك ايه؟ ايه يا ماجده مش قلت لك تعالي يا بنت عشان تتغدي معايا عند شقه اخوكي؟ يعني ايه مش جاي؟
لا بقول لك ايه، ده انا عملت لك صينيه المكرونه البشاميل اللي انت بتحبيها. لا اتصرفي وتعالي، خلصي اللي في ايدك وتعالي يا بنتي. ده ما شاء الله البوتاجاز ما خدش ثواني، بسرعه عملت الصينيه وفي الفرن هي قربت تستوش، وجبت لك بانيه كمان اللي انت بتحبيه. خلصي يا ماجده بقى، ما تقوليش مش جايه وراكي ايه يا ستي. ما صدقنا الشقه فاضيه ودينا قاعدين براحتنا. كفايه الهوا كده اللي بتاع ربنا كده، الهوا ما شاء الله عليه، والتكييف ومروحه. ايه ده ما شاء الله يا اختي. يلا يلا عشان شغالك فيلم حلو. ماشي ماشي يلا سلام يا ماجده سلام. لا الواحد ما صدق فرصه تجيله. تسلم ايديك يا بنتي يا ام محمد. ايه ده؟ في ايه؟ باشا الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه. ازاي يعني؟ تعالي كلي. انت طلعتي هنا ازاي؟ مفتاح ابني. مفتاح ابنك؟ مفتاح محمد مديهولي. كنت عامله الاكل ومستنيه البنت ماجده واتاخرت عليا ما اعرفش ليه. ماجده كمان؟ امال ايه؟ هنا الشقه جميله وطراوه. هو انت قاعده عامله اكل وعازمه بنتك وانا مش موجوده؟ تاخدي بانيه؟ بنيه؟ محمره جوه. كان عندك زيت جميل قوي، ازازه كبيره كده عجبتني قوي الزيت بتاعها. هو محمد عارف ان انت هنا؟ شقه ابني وانا حره فيا. في ايه؟ يعني انا مش هروح اقعد يومين عند ماما اجي الاقيكي فاتحه الشقه وعازمه بنتك وعامله اكل وعامله شرب؟ طب مش تقولي الاول اللي انت طالعه؟ ايه ده بقى انت زعلانه بقى على كده؟ ايوه مش الشقه دي فيها خصوصيات ليا؟ وانا مالي بالخصوصيات؟ انا قاعده هنا اهو في الجو التكييف والدنيا الحلوه هنا. فيها ايه؟ ايوه بس انا قافله الشقه على اساس محدش هيدخل فيها. وانا قاعده مخليها بالي من الشقه دي. شقه ابني وانا حره فيها، دي حاجه ما تخصكيش. لا ده مش شقه ابنك، هي شقتي انا. طالما انا اتجوزت بقت شقتي وخصوصياتي انا. ما انت مش موجوده، انا خايفه على الشقه يا اختي. ميه تضرب ولا حاجه تضرب فيها ايه يعني لما اقعد فيها يعني؟ انا في حاجه مش عايزه اوريها لك، يعني مش من حقك. ليه وانا اخش افتش في حاجتك ولا ايه؟ ايوه بس مش من حقك تخشي بالطريقه دي يا اختي اسم الله. بس عليا. قولي لي طيب كمان بتجيبي بنتك بقى تفتش في شقتي وتقلب في شقتي؟ بقول لك ايه يا راشد، في صوتكم عالي ليه كده؟ شوف مراتك يا محمد. ايه يا رشا مالك؟ مراتك مش عاجبها يا محمد ان انا قاعده في الشقه وباكل وبعزم اختك كمان على المكرونه. يا محمد يرضيك انا افتح بالمفتاح وادخل الاقي مامتك قاعده في الشقه فاتحه التلفزيون وعامله اكل وعازمه بنتها وكل ده انا مش موجوده؟ مش شقتي وخصوصياتي يا محمد. قول لها فيها ايه؟ مش شقه ابني تبقى شقتي؟ ايه اللي حصل يعني؟ انت تتهميني وخلاص؟ عملتي ايه؟ دخلت في خصوصياتك؟ انت المفروض تقولي لي ولا انت المفروض تقول لي يا محمد؟ ما انت مش موجوده، انت مش عند امك. يعني ايه عند امي وقافله شقتي؟ مش شقتي انا حره فيها. لا اله الا الله. انا ينفع افتح شقتك واقلب فيها؟ خش يا اختي براحتك، بس دي شقه ابني. لا مش شقه ابنك، دي شقتي قول انا. لها حاجه يا محمد. وكمان جايبه بنتك كمان عشان بنتك تقعد تقلب في حاجتي؟ لا يا اختي بنتي ما بتقلبش في حاجتك، بنتك بتيجي بناكل وبنشرب بس وبنقعد في التكييف. لما بنتك تيجي في شقتك تاكلوا وتشربوا براحتكم، مش في شقتي انا. ساكت مراتك يا محمد. مراتك بتقول لي يعني معنى كده ما تخشيش شقه ابني خالص. تدخلي واحنا موجودين. وهخش انت مش موجوده يا رش. ايوه المفروض الواحد يستأذن، الاصول. يا نهار اسود، اساسا مش شقه ابني؟ في ايه؟ ده انا اللي عامله الشقه دي. ما تقول يا عم محمد حاجه. ينفع مراتك تقول كده؟ ساعدوني في الرد. اعمل ايه؟ قولوا لي اعمل ايه؟ اجي في صف امي ولا اجي في صف مراتي؟ الاتنين معاهم حق. يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات رايكم وتشوفوا صاحب القصه ده يعمل ايه في الموقف ده.